برحب بحضراتكم مرة تانية معانا في صباح النور. كابوس الثانوية العامة واللي كل البيوت المصرية عانت منه ولسه بتعاني لسنوات طويلة جدا، لكن ما بين مؤيد ومعارض، ما بين واحد مطمن وواحد قلقان، ما بين ان تطوير التعليم دي حاجة مهمة بس احنا لسه مش فاهمين حاجة، الامتحان صعب، الامتحان سهل، فكرة البابل شيت اللي احنا ما تعودناش عليها، اولادنا عمرهم ما امتحنوا بالشكل ده، الثانوية العامة والمدرسين والسنتر واللي بنفضل نحفظهم ونديهم، والامتحان مش هيخرج بره الملزمة بتاعتي ولازم ناخد بقى حصص، والدرس ليلة الامتحان يخلص الساعة 12 واحدة و2 بالليل عشان دي المراجعة النهائية. يعني الحقيقة التفاصيل كلها كانت مرعبة، ضغط نفسي على أولياء الأمور وضغط نفسي على البيوت. لكن تقييم تجربة امتحانات الثانوية العامة وتطوير منظومة التعليم بشكل عام في الفترة اللي فاتت بتاعة امتحانات الثانوية العامة السنة دي، بقول انها تجربة جديدة يمكن تصعب تقييمها من أول مرة أو من أول سنة، لكن بشكل مبدئي ايه اللي احنا شايفينه كويس في التجربه دي وايه اللي محتاج اعاده نظر او تطوير في الفتره اللي جايه عشان في الاخر يكون المنتج او المخرج عندنا طالب بيفكر مش بيحفظ، طالب لازم يدخل الكليه مش بعد ما جاب 101 و102 و103% يدخل يسقط في اول سنه في طب ولا في هندسه، لان الثانويه العامه والحفظ اللي كان بيحفظوا حاجه والدراسه في الجامعه والمستقبل والحياه العمليه هي حاجه ثانيه. تعالوا النهارده نتكلم اكتر، بقول لحضراتكم تقييم مبدئي لان النتائج المبدئيه لتصحيح الثانويه العامه مفيش طالب جاب الدرجه النهائيه في اي ماده. نتكلم اكتر ونحاول نعرف التقييم المبدئي لكن من اساتذتنا طبعا خبراء التعليم. بيسعدني شرفني جدا دكتور ولاء شبانه استشاري التربيه النفسيه والسلوكيه وطرق التدريس والمناهج. اهلا بيك يا دكتور. اهلا وسهلا، صباح الخير. ورانا صباح النور على حضرتك. الاستاذ رفعت فياض مدير تحرير اخبار اليوم والمتخصص في ملف التعليم. اهلا بحضرتك استاذ رفعت، منورنا جدا ومبسوطين جدا ان حضراتكم معانا. ابتدي باستاذ رفعت. استاذ رفعت وحضرتك استاذنا ومتخصص في مجال وهذا الملف الصعب جدا في مصر اللي هو ملف التعليم، حضرتك شفت ازاي امتحانات الثانويه العامه اللي خلاص يعني ايام قليله ونسدل الستار، شفت ازاي ان فكره ما حدش فاهم حاجه، ما حدش يعني الطالب كان الاول يخرج يقول لك انا يعني اتوقع كده ان انا عديت فوق ال90% مش عارف في الامتحان ده. النهارده لا ولي الامر ولا المدرس ولا الطالب حد فاهم حاجه، كيف تقيم هذه التجربه؟ أنا على المستوى الشخصي يمكن أنا عشت تجارب الثانوية العامة من سنة 70 لحد دلوقتي، ما دخلتها لمدة سنة واحدة، تجربة واحدة على طول. حتى اللي كان يسقط في مادة قد تكون غير إجبارية ممكن يعيد السنة عليها، زي التربية الدينية ما كانش فيه دور تاني. وتابعت مع ولادي لما دخلوا الثانوية العامة سنة وسنتين. وتابعت في الفترة الأخيرة التجربة الجديدة للثانوية العامة. طول عمر الثانوية العامة مسار قلق واضطراب بالنسبة للطلبة وأولياء الأمور، لأن دي بوابة العبور لدخول الجامعة. وكلما كان هناك صعوبة في تحقيق هذا الأمل في دخول الجامعة في كلية معينة إلا بدرجات، فأصبحت النص درجة تفرق طبعا. وظهر فكرة أيضا مواد مستوى الرفيع أيام الدكتور حسين كامل بهالدين رحمة الله عليه وزير التربية والتعليم، لما كانت سنتين وكانت تتيح للطالب ان هو يجيب، احنا بنقولها كذبا او بشكل خاطئ زي ما انت قلتها يا استاذه هبه، 102% وفي 103%. هي ما فيش 103%، اي مجموعه على مستوى العالم 100% الحد الاقصى ليه، لكن لما يضاف ليه جزء من درجات المستوى الرفيع زيادة على 100% تديني. وكان التحسين يا فندم، ده غير التحسين، أنا كان على أيام التحسين، ده غير التحسين. المستوى الرفيع دي مواد مستوى الرفيع مادة ومادتين تديني ممكن آخد أجيب درجات 102 و3% و104%. لكن كل ما اللي أنا كنت أرفضه تماما وغير منطقي على مستوى العالم كله إن طالب يخش ويقفل كل الامتحانات ده على مستوى السنتين، وأفاجأ إن هو جايب 100%. إذا كان أستاذ المادة نفسه اللي وضع هذا الامتحان لو أجاب عليه لا يمكن هيجيب 100%. إذا كان هناك خطأ في المنظومة بشكل كبير جدا، بالإضافة إلى أن هذه الأسئلة بهذا الشكل كانت تقيس قدرة الطالب على الحفظ.
حفظ المعلومه جايه مباشره من الكتاب، تتحط ياخد الدرجه النهائيه. وكان بيعطى للمدرس اللي بيصحح في الكنترول يعني ما يسمى بالاجابه النموذجيه، لانها مرتبطه بنفس الاكسبريشن اللي موجود في الكتاب. لو حاجه بنفس المعنى بالضبط. هنا انا كان عندنا سميع وحفيظه بيقدروا يعملوا كده. الخصوصيه انتشرت بشكل كبير جدا. وبانت الكفاءه ما بين مدرس ومدرس اخر في مدى تدريب الطالب على انه يجاوب على المعلومه في شكل كبسوله. على السؤال بيعملوها اغاني يا استاذ رفعت، كانوا بيعملوها اغاني وطبله بالضبط في شكل يجيب عليها مباشره وتكون من الكتاب. وكان الطالب لما يجي له الاجابه من السؤال من خارج الكتاب يصرخ، لا ده من خارج المقارنه. احنا دلوقتي قدام تجربه جديده تماما، سواء في الشكل او في المضمون. اللي يقيم بقى استاذ رفعت التجربه الجديده، خليني اروح بقى للدكتوره ولاء. فكره البابل شيت، يعني انا عايزه بس عند حته ان في الاول كان التابلت هو الاساس، يعني مرنا الولاد عليه اولى ثانوي وثانيه ثانوي، وقلنا في ثالثه ده هيبقى الزامي. بعدين لا البابل شيت ولازم هنجاوب هنا وهنا، وبعدين قلنا التابلت اختياري، لا خلاص البابل شيت هو الاساس. اللخبطه اللي حصلت للولاد من فكره ده ولا ده واعمل ايه، وانا عمري ما اتعودت على اني هجاوب بابل شيت، الاجابه صح هتطلع صح، غلط ما فيهاش بقى اصلي خدت درجه، اصل الخطوات ادتني درجات. حاله الذعر اللي خلت الولاد في بعض المواد خرجوا معيطين وحالتهم النفسيه سيئه جدا. بصي يعني خليني الاول احيي استاذنا الفاضل طبعا على تحليله الدقيق للاحداث التعليميه على مدار السنوات الماضيه، حقيقي اتشرفت بحضرتك جدا. الفكره بمنتهى البساطه ان احنا بنحاول ان احنا نطور من الفكر التعليمي عشان اقدر اتجنب ما ذكره الاستاذ الفاضل من فكره التحفيظ والتلقين وادخل اصب المعلومه في الامتحانات ودمتم. يجي الطالب يدخل في الجامعه تبص تبقى عايز تساله، هتموت عشان تساله انت خارج من ثانويه عامه ازاي؟ انت درست الماده الفلانيه ازاي؟ ده بسبب ان طبعا في العصر البائد من التعليم، يعني اعذروني في هذا التعبير، كان دايما التفكير في فكره الموديل انسر اللي المفروض ان الولد بيتمرن عليها، والمدرس مش مهمته ان هو يفهم قد ما مهمته ان هو يجمع النماذج بتاعه الامتحانات للسنوات السابقه، اللي هي بيها لو انا عندي مثلا 10 يونتس مثلا او عندي 10 وحدات في الكتاب، لو انا شملت 10 امتحانات بشكل مختلف وباسئله متناوبه، كده كده لازم هطلع لي على الاقل برضو 10 نماذج من الامتحانات الامتحان مش هيخرج منهم. فبالتالي المدرس الفالح الناجح قوي في فكره التوقعات المرئيه وبرنس اللغه الانجليزيه وحوت اللغه الفرنسيه، الحاجات الغريبه الاكسبريشن المرعبه اللي احنا بنسمعها دلوقتي، ايوه، وبتتعمل بالجليتر كمان، يعني معلش عشان بس تشد الانتباه قوي. بقت بتقول بالظبط بقت بتقول ان الطالب هيحفظ النماذج الامتحانات دي بالاجابات بتاعتها اللي هي الموديل انسر النموذجي البيرفكت، طبعا ما فيش جدال فيه، اللي هو هيدخل بيه لو حل نموذج من الامتحانات صح، او اسئله من سؤال من النموذج الاول ومن الثاني ومن الثالث، اذا انا كمدرس كده فلحت فلاحا صائبا، يعني لا رجع فيه، وانا كده بقيت فعلا متفوق، على الرغم من ان الموضوع اسهل من كده بكتير. هي الفكره ان انت عملت عدد من نماذج الامتحانات والتوقعات اللي كانت موجوده اصلا في الامتحانات السابقه، فقدرت ان انت تطلع بهذا المنتج. لكن تعالى بقى على المستوى الاثرائي للمعلومات اللي موجوده في الامتحانات او في الدروس بوجه عام، مفيش. تعالى للبراكتيكال او للجانب العملي اللي المفروض الاولاد كانوا بينفذوه اثناء العمليه التعليميه، مفيش. لان هو المهم بالنسبه لي كأم او كأب او كمدرس ان الطالب ده هيدخل يصب المعلومه يطلع بالنتيجه الفلانيه، وذاوت بقى هو في المستقبل هيبقى رايح لحد فين، في المستقبل ايه المجال الافلح بالنسبه له، في المستقبل انا ما انتبهتش لهواياته او لقدراته الخاصه اللي تقدر تاهله لمهنه دونا عن الاخرى. لكن المهم بالنسبه لي ان الولد عرف يحفظ المعلومه دي، عرف يحفظ النماذج دي، فبالتالي طلع بيها. ان النموذج الحالي بيتلاشى تماما هذه النقطه. الدقه، يعني سمحتي يا دكتور، الدقه مثلا والتقارب بين الاختيارات الثلاثه اللي انا هختار منهم او 4 دي لصالح الطالب بتفيده. يعني انا عندي احنا لما بنيجي نعمل كويس حاجه تقيس الذكاء بعيدا عن الثانويه العامه، بلاقي الاجابات متشابهه، ببقى محتار وهو بيسالني عن نفسي، يعني شخصيتي بقى مش عارفه. احنا كان عندنا من حوالي 6 سنوات او 5 سنوات تقريبا فكره دراسه استراتيجيه التعليم داخل دفاتر التحضير للمدرسين وداخل الكلاس او داخل الفصل بوجه عام. المفروض
استراتيجيات او تكنولوجيا التعليم دي كانت بتتناول عده محاور مهمه جدا، ان هي من ضمنها الفصل المقلوب اللي الناس كانت بتتريق عليه، ومسرحه الادوار، ان هو ازاي ان انا اخلي الطفل يقوم بالقصه دي او يمثل الكاركترز اللي موجوده جوه القصه دي عشان يقدر ان هو يعملها بشكل محب، فيقدر ان هو يتيقن من تمثيلها كويس جدا، فيقدر يتيقن من المعلومه بشكل عملي اكتر. كان من ضمنها حاجه اسمها الفيدباك او العصف الذهني. العصف الذهني ده هو المقصود بيه السؤال اللي حضرتك بتقولي عليه ده، ان ازاي ان انا اقدر ان انا اعصر دماغي، وان انا اقدر اوصل بتمثيل المعلومه او المعنى اللي قدامي ده هو المقصود منه ايه. لو الطالب مذاكر القصه كويس جدا، لو هو مدرك الشخصيه دي ايه الظرف اللي مر بيها، هيقدر يوصل. لو هو فاهم مش حافظ بالظبط، هيقدر يوصل بمنتهى السهوله هو كان تعبيره كان ايه، هل هو فعلا كان مقهور، ولا كان فعلا بيلطم، ولا كان بيعيط، ولا كان ايه بالظبط. بمنتهى السهوله لو هو فاهم هيجاوب. صحيح، لان ممكن واحد يكون بيعيط لكن بيعيط فرحا يعني. لكن استاذ رفعت، انا عايز اسال حضرتك، وحضرتك استاذنا وكلمتنا اكتر من مره عن فكره التعليم التلقيني والتعليم التكويني. فاحنا دلوقتي في اطار ان احنا نلجا للتعليم التكويني اللي بيكون شخصيه المعتمد على الفهم وكذا وكذا. بس هل يعقل ان طفل طلع من وهو في كي جي 1 وكي جي 2 وابتدائيه واعداديه كل همه في الحياه انا بحفظ، انا حفظت وجبت الدرجه النهائيه، ودول اكتر طلبه بيطلعوا يعيطوا دلوقتي لان انا متعود اجيب 100% و102% زي ما حضرتك قلت. النهارده بقول له لا، الموضوع فهم، والنهارده هديك 3 اجابات والثلاثه قد يكونوا قريبين جدا من الصح، لكن عليك تختار بفهمك ومعرفتك ودراستك والحاجات دي كلها. فهل ده كان مناسب تطبيق هذا النظام في الوقت ده؟ شوف حضرتك، التطوير لابد أن يتم. وعندما يتم في شكل تجربة زي تجربة الثانوية العامة، ما كان تم يا فندم من كي جي 1. ما أنا هقول لحضرتك حاجة، هيبدأ هتلاقي الموافق عليها والرافض، المؤيد والمعارض. صحيح. فكرة الاختيار المتعدد وفكرة البابل شيت بصرف النظر إنها اتطبقت ورقي في الثانوية العامة، لكن اتدرب عليها الطالب الثانوية العامة في سنة أولى وسنة تانية وفي سنة تالتة قبل الامتحان 3 مرات. طب أنا معترض على حضرتك، معلش. أنا بقول لحضرتك، ما هو في أولى وتانية كان في كورونا، والوزير إيه؟ انجح، خلاص نجحناكوا، خلاص نجحناكوا، والدنيا مشيت كده، العيال امتحنت ولا أنا بدرب الطالب على الشكل، على شكل الأسئلة هتيجي إزاي. وكان زي ما قال الأستاذة هبة وحضرتك قلت كمان في المقدمة ان احنا كنا هنطبق الكلام ده الكترونيا على التابلت فقط. صحيح. بعد ما لغينا الكتاب المدرسي، لكن بسبب ظهور مشكلات كثيرة خاصة باستخدام التابلت والبنية الأساسية والشبكة العنكبوتية الإلكترونية وخلافه، تم العدول عن هذا التطبيق اتقاء لشر لو فصل واحد او لجنه واحده على مستوى الجمهوريه خرجت من السيستم من الخدمه، هتبقى مشكله لطالب الثانويه العامه، مش هتقدر تعمل امتحان تاني. فتم الاتفاق على ان يكون بالبابل شيت، زائد التابلت نفسه. بعض الطلبه المحترفين كانوا بيهكروا التابلت وممكن يخليه يخش على المواقع الالكترونيه معانا، بفصله اثناء الامتحان ويبدا يدوس على يبدا يبحث عن المعلومه ويستخدموا اداه للغش اثناء الامتحان. بس هو كان معاه يا فندم في وقت الامتحان برضه، يعني بيمتحن بابل شيت وقت الامتحان، انما الاعتماد على البابل شيت فقط، وتم فصل التابلت عن الشبكة الإلكترونية تماما عشان ما يخشش على المواقع الإلكترونية يجيب المعلومة. زائد قدامه هو وقت محدد، ما هو معاه الكتاب المدرسي، ما هو داخل بالكتاب المدرسي القديم لأن ما فيش كتب اتعملت السنة دي بالنسبة للطلبة، إنما الطالب اللي داخل ومعاه الكتاب ده وبيمتحن بنظام الأوبن بوك، لو فكر ان هو يبحث عن كل معلومة من حوالي 50 سؤال مش هيخلص، ولا 10% من الأسئلة هيبدأ يخلص. هنا اللي مش مذاكر، إنما المذاكر وارجع لعملية الاختيار المتعدد والإجابات المتقاربة. هنا أصبح عندي طالب فاهم مش حافظ. فاهم، اما أديله سؤال وليكن مثلا في السؤال الأولاني عاصمة جمهورية مصر العربية، وحطيت له اسكندريه والاقصر والقاهره، لو عارف المعلومه هيجاوب عليها على طول ويعلم. بس دي الحاجات السهله، دي السهل. تعالى على الصعب بقى، مش الصعب، لا برضه الفاهم واللي مذاكر. شبه جزيره سيناء تقع ما بين خليج العقبه وبين خليج السويس، معلومه صحيحه.
اما اجي اقول له ان مساحتها قد كده واختلف بس في المساحه وتقع داخل جمهوريه مصر العربيه ويحدها شمالا البحر المتوسط، هذه دي كل المعلومات وكلها صح ما عدا كلها صح ما عدا المساحه. لو انا بقول له مساحتها، هل ده في الجزء ربع مساحه جمهوريه مصر، والجزء الثاني مساحتها 1/16% من مساحه مصر. لو هو فاهم وعارف المعلومه، الجزء البسيط اللي اختلف ده هيبدا ينبهه ان الاجابه الصحيحه 1/16 وليس ربع مساحه جمهوريه مصر العربيه. فهنا الامتحان بيقيس قدره الطالب على الفهم. وعشان كده الطلبه اثناء الامتحان كان في ظاهرتين الاثنين انا رصدتهم. الاختلاف في تقييم الامتحان ما بين قال ده كان كويس بس طويل، وفي طلال لا ده فيه صعب. اللي قال كويس وطويل ما هو كان في اسئله هو كانت فيها صعبه، لكن لانه مذاكر جاوب على الاسئله الصعبه. وهو الوزير قال ما حدش هيعرف يخلص الامتحان. شوف حضرتك مواصفات الورق ده بصرف النظر عن تصريحات الوزير، انما التطبيق العملي مواصفات الورقه الامتحانيه على مستوى العالم كله، المواصفات الصحيحه يجب انها يكون فيها 10% على الاقل من الاسئله بتقيس قدرات الطالب المتميز. المفروض ان الطالب نفسه عشان اقدر افرق ما بين الطلبه وبعضها. الطالب نفسه المفروض انه يكون فاهم الجزئيه دي، بمعنى ان الطالب اللي كان بيجيب ال100 وال100 هو دلوقتي هو كان فاهم ايه يخش يقفل الامتحان. هو ده اللي انا اقصده. الطالب اللي هو لو وقعت منه نص درجه ربع درجه كان بيبقى عامل عليها مناحه. نعم يعني نعم. والدنيا كده وقعت بيه وباظت، والربع درجه دي ممكن تطير مني الكليه الفلانيه. فالتاهيل النفسي او تغيير الفكر عند اولياء الامور وعند الطالب نفسه نفسيا وهو داخل الامتحان، لان هم بيقولوا مفيش طالب جاب الدرجه النهائيه لغايه دلوقتي في المواد اللي اتصححت. اني انا ابقى عارف انا لو جبت ال 80% 75% من مجمل درجات الماده انا كويس، انا فكرت. طيب هي بصي المشكله الاساسيه بالنسبه لنا الثانويه العامه ده هو ستيل طفل بالنسبه لنا. المشكله الاساسيه بالنسبه لي هو البيت المصري للاسف، اللي مش قادر ان هو يغير الثقافه بحيث ان هي تواكب هو الهدف الاساسي من المنظومه دلوقتي ايه. دي بالنسبه لي كارثه كبيره. طيب ليه؟ يعني ليه حصل اللي بيحصل ده دلوقتي؟ اول حاجه حضرتك ممكن تتحصري عليها فعليا بقى هي فكره انك عرفتي ان صاحبه بنتك كانت بتغش وجابت مجموع اكبر منها. تعالي دلوقتي في ناس بتقول لا ده الامتحان اتسرب، ما حصلش. لا ده في ناس بتغشش في اللجنه، ما حصلش. وعايزه حد يطلع على الهوا يرد عليا في الكلام ده، ما حصلش. اقصى حاجه ممكن تكون فيها تجاوز بالاخفاق سلبا او ايجابا هي فكره ان اللجنه تكون هاديه نفسيا، مش اكتر من كده. لكن ان حد يقف يغشش في اللجنه ما ينفعش، لان الاختيارات اصلا مختلف ترتيبها ما بين طالب والتاني، فهتقف تقول مين رايح فين ازاي. الحاجه الثانيه ان تسريب الامتحانات ما تمش تماما، لان الامتحانات اصلا ما تعتبرش كده ورقيه السنه دي على الاطلاق. فما فيش حد ابدا يقول فكره اصل الامتحان اتسرب. طب الامتحانات اللي كانت موجوده رغم ان الطالب داخل بالتابلت وداخل بالكتاب الاساسي، والمفروض ان هو بيسلم الورقه الامتحانيه نفسها اللي هي بتاعه الاسئله مع البابل شيت نفسه. امال الامتحانات اللي اتسربت دي اتسربت ازاي او ظهرت على السوشيال ميديا ازاي؟ ظهرت بعد الامتحان، مش قبل الامتحان اطلاقا. يعني في ناس كتير بيقولوا لا ده الامتحانات لا دي كانت والامتحان شغال. طب ما هو طبيعي انه الامتحان شغال يتعرف. في ولاد عملوا هاكر ونزلوا برامج وبعتوا الاسئله وقت الامتحان. بص طالما في تقنين لحاجه زي دي، اصل انت عمرك ما هتضمن ان احنا نبقى في المدينه الفاضله بوجه عام. انت ممكن تلاقي المراقب نفسه هو اللي فيه حاجه غلط. هو يا فندم هو مين مصدر التوتر، الطالب ولا اهله؟ لا اهله. بص اصل الطالب ده يعتبر يعني سبونج بالنسبه لي، هو بيمتص كل الايجابيات او السلبيات اللي موجوده حواليه ومالوش علاقه. فهي فكره ان لا ازاي ايه ده، يعني انا وليه امر بتسال هو ازاي يا دكتور ما حدش جاب، يا نهار اسود دي النتيجه السنه دي كده هتطلع زفت. طب ما تطلع زفت، انا المهم بالنسبه لي ان الريت واحد. لسه كنا بنتكلم يعني حضرتك ممكن يبقى جايب 75% يدخل صيدله ممكن مثلا. يبقى ال 75 ده الاول على الثانويه العامه، يبقى اذا بالنسبه لي اللي جاب 60% ده مش فاشل. يعني اللي انا اقصد اقوله دلوقتي فكره ان المقاييس العامه للامتحان اصلا ما بتقولش ابدا ان حد يجيب 100% في الامتحانات. ده تفكير خاطئ 100%، مش حاجه اسمها كده. لكن التفكير الصح بالنسبه لي اللي يطمني ان طالما انا عارف ان ابني واخد حقه خلاص، حتى لو ظلم. بصي هقول لك بقى على اسوأ الفروض، حتى لو الامتحانات دي ظالمه فالمساواه في الظلم عدل. كون ان انا عرفت ان ابني او بنتي الامتحانات بتاعتهم او النتيجه بتاعتهم كانت ثابته على الكل، فانا هبص للريت بتاع دايما متفوق وبيجيب 99% وانا مش متقبل فكره اللي حضرتك بتقوليها ان هو يجيب 77% وهو الاول على الثانويه العامه.
العامه هيبقى فاشل برضه؟ مش ممكن. احنا نظرتنا بقت للمجموع، يعني للرقم اللي احنا بنجيبه، مش لمستواه بالنسبه لاقرانه. تغيير النظره دي، انا فاكره ان زمان في المدرسه اجتماع اولياء الامور اللي هو مثلا اجتماع شهري ولا كل شهرين، وان شاء الله في الترم يبقى فيه اجتماع. كان الاجتماع ده فارق جدا، كان بيناقش مشاكل الطلبه وبيوصل لاولياء الامور التفاصيل اللي هم ما بيعرفوهاش عن ولادهم وعن مشاكلهم. ليه ما كانش فيه فكره زي اي مشروع او قانون ما بيكون مطروح للنقاش المجتمعي على مستوى كل مدرسه؟ مش هقول ان صعب جدا نعمل على مستوى اكبر من كده اجتماعات لاولياء الامور يتقال فيها الكلام ده بشكل علمي. فانا امتصيت كل المخاوف والقلق وسوء الفهم اللي عند اولياء الامور، وبالتالي هو زي ما حضرتك قلت كده هيكون الاسبونشر. محاربين كتير جدا على فكره للمنظومه دي. خليني اقول لحضرتك ان يمكن يعني يؤسفني القطاع الخاص تحديدا يمكن بيتنصل من المسؤوليه تماما تجاه هذا الموقف. ايه علاقه القطاع الخاص؟ يعني القطاع الخاص في المدارس تحديدا، اللي هي المدارس الخاصه والدوليه، يمكن عندها يعني تخوف شديد جدا من فكره المنظومه الجديده دي، لان هي هتخلي الطالب ممكن يتجنب اصلا ان هو حتى يلجا للمدرسه الخاصه ويلجا للمدرسه التجريبيه، لان بالنسبه لي كله زي بعضه. هو ذا سيم بالنسبه لي، الاثنين مش فارقين خلاص. فدي في حد ذاتها مسببه هاجس كبير جدا. الهاجس الثاني بالنسبه لي هو التحول اللي حاصل من رعب كامل لمدرسين الثانويه العامه، وفكره ان انا بغلق السناتر لان الوزير المفروض ان هو عايز يرجع هيبه المدرسه تاني والمنظومه الاستراتيجيه للتعليم تاني، فبالتالي حاجه زي دي قفلت لي باب سبوبه للاسف كان خارب بيوت ناس كتير جدا. طب هيبه المدرسه بس يا دكتور، معلش هسال دكتور رفعت، ثانويه عامه ما بتروحش مدرسه يا دكتور؟ ما بتروحش مدرسه يعني ولغايه دلوقتي، وده بعلم وتحت اداره ورعايه المدرسه واداره المدرسه والاداره التعليميه، حتى مع المنظومه الجديده فصول الثانويه العامه في المدارس مغلقه. انا بس قبل ما اجاوب على السؤال ده بس توضيح للي قالته الدكتوره علاء دلوقتي في موضوع تسريب الامتحانات. هو الفرق بينه وبين الغش الالكتروني. تسريب الامتحانات زي ما هي قالت فعلا ما فيش تسريب الامتحانات. معنى تسريب الامتحانات أي الامتحان يتسرب من المصدر قبل بداية الامتحان، زي ما كان بيحصل في شاومي، وهذا لم يحدث. هذا لم يحدث. لكن الذي حدث ولن يتوقف طول ما الإنسان على وجه هذه الأرض محاولات الغش وخلافه والفساد هي ما يسمى بالغش الإلكتروني. صحيح. الطالب داخل، ودي الحالات دي تم ضبطها فور حدوث، اعلان الاسامي كمان فور حدوث. صحيح. وعدد الحالات دي كان يمكن في اليوم الاولاني حالتين، وصل الاجماليه المنتصف الامتحان يجي 12 14 طالب. ومع ان القانون يمنع دخول الطالب بالمحمول تماما او باي وسيله غش، الطلبه بيتفننوا في ادخال المحمول وسماعات البلوتوث اللي اتحط في الودن. صحيح. ويكون هناك ترتيب مسبق ما بين الطالب او الطالبه وبين مدرس بره اثناء الامتحان، وبالتالي يبدا الطالب ساعه ما ياخد كراسه البابل شيت بيصور اول ورقه، ثاني ورقه، ثالث ورقه. اذا مفهوم الغش ده صعب انه يرسلها الى الخارج ويتم الرد عليه. هو ما يعرفش انها يتم رصده فورا. تم رصده، وشفنا كاميرات اشبه بكاميرات الفار في ملاعب الكوره. لكن انا عايز احرك على حاجه يعني، وانا نفسي يعني حضرتك تقول لي دي ممكن تحصل ازاي. إذا كان إحنا اتعلمنا من أساتذتنا إني عشان أطور التعليم بطور منهج ومدرسة وطالب ومدرس، إيه اللي قدمته وزارة التربية والتعليم؟ إيه اللي قدمته الحكومة للمدرس عشان تطوره؟ يعني هل في تطوير للمدرس في مصر، ولا المدرس حاسس ان دوره بقى يتراجع في ظل النظام الجديد، حاسس ان القرشين اللي بياخدهم خلاص غالبا مش هيعرف يدي دروس، وان كان بيدي دروس دلوقتي مستقبليا سنتين ثلاثه مش هيدي دروس، فبالتالي ممكن اصلا يسيب القصه بتاعت التعليم دي ونبص نلاقي المدرسين الاكفاء ما بقوش موجودين. فرأي حضرتك ازاي دي نقدر نعملها؟ شوف يعني إجابة على سؤال حضرتك ولسه إجابة على سؤال الأستاذة هبة السابق. الجزء الأول بالنسبة لتوتر الثانوية العامة ولي الأمر مسؤول عنه. تمام. موضوع الدروس الخصوصية كانت كارثة الكوارث على التعليم. تمام. لأنها دربت الطالب على كيفية تحصيل على الدرجات. طب انا مش هخلي مدرس يدي دروس، انا هخليه حابب ازاي فكره التعليم، وان هو ده اكل عيشه في الاخر. شوف حضرتك يحب التعليم، هو مش ملزم، ما بيروحش مدرسه في الثانويه العامه يدي دلوقتي. شوف يا استاذ، احنا دلوقتي في سنه ما كنت انا في الثانويه العامه كنا بنعمل استمارات الثانويه العامه نكتبها ونبعتها في شهر مارس.
فكان في تعبير دارج عندنا مشهور: لا مدارس بعد مارس. خلاص انا كتبت الاستمارات ان انا متقدم ليها وخلافه. عايز علمي ولا دلوقتي لا مدارس بعد الاسبوع الاول من بعد الدراسه. ليه؟ لان وده هيبقى فيه اجابه على السؤالين الاثنين، لان الطالب والمدرس هجر المدرسه واتجه الى التعليم الموازي في السناتر والبيوت من اجل الدروس. ما انا هلغي التعليم الموازي خلاص عشان ننجح في اللي حضرتك سالت فيه. اولا ادي شكل من تطوير الامتحانات عشان تقيس قدره الطالب على الفهم واستيعاب المقرر، وبديله 50 60 سؤال، يبقى لابد يكون قاري المقرر من اوله لاخره. دي نمره واحد. يا استاذنا اللي انا اقصده، هل ينفع مدرس يكون بياخد 1500 جنيه وهيشارك معايا في تطوير التعليم؟ نفس مراتب المدرس دلوقتي بنفس المعدل وقت ما كنت انا في الثانويه العامه، ما كانتش النظره دي موجوده. تمام. انما مع ذلك وزاره التربيه والتعليم عامله مجموعات التقويه في المدارس اللي تحسن من حال المدرس بشكل كبير جدا، لكن لا اجعل عمليه الراتب ان انا ادمر اجيال بكاملها في المجتمع بحجه ما هو الطالب عايز كده وولي الامر عايز كده، فانا زي بقيه افراد المجتمع في التخصصات الاخرى، الطبيب المحاسب مش ما يلزم يا استاذ رفعت دلوقتي لا المدرس ولا الطالب. لابد الاثنين يا استاذه هبه، الاثنين يرجعوا للمدرسه بالالزام. انا لو مش هتيجي كده بقى تيجي بالالزام. النظام التالي بعد تطوير شكل امتحان الثانويه العامه وطريقتها لابد الاثنين يرجعوا للمدرسه مره اخرى. بالزبط. اللي بيقوم بتاع الدروس الخصوصيه في السنتر هو يحفظ الطالب بس، انما انعدم دور المدرسه في التربيه والتثقيف والتوجيه والتعليم في الاخر. فما اصبح دلوقتي زي ما اشرنا في بدايه الحلقه، طلبه الطب ما بيخشوا من الثانويه العامه وجايبين المجاميع الفلكيه دي، تعرف حضرتك ان ما يقرب من 25% بيواجهوا صعوبات. الطلبه دول بيسقطوا في السنه الاولى، بيواجهوا صعوبات كبيره السنه الاولى. ليه بقى؟ لانه مش كويس، لانه مش جايب مجموع ده بالعكس، دي كريمه الثانويه العامه كلها على مستوى الجمهوريه. لكن المخرج دخل الكليه لا يرغبها، وكان المجموع الكاذب ده حصله من خلال الدروس، فاعتقد كذبا انه عبقري العباقره. صحيح. انما مثل هذه الامتحانات بقى بيحصل درجات من خلال ما فهمه من المقرر، وبالتالي بعد كده الخطوه التاليه يخش الكليات يرغبها. طيب طريقه التصحيح لامتحانات الثانويه العامه، يعني استاذ رفعت كان بيتكلم من شويه على فكره ان الموديل انسر اللي بتبقى مع المدرس، ولو الطريقه بس مختلفه مع انها تدي نفس المعنى الطالب ما كانش بياخد ده هذا مكان. بالظبط، انا بتكلم دي معاناه شديده. نعم. وحتى لو حد عنده تظلم كان بيروح للثانويه العامه ما كانش بيجيب نتيجه الا بعد قضيه وتعدي سنه والسنه دي توقع. لا وهو يعني نفسه مش عارف، يعني لا الاجابه مختلفه، النموذج اللي اديهوله غير اللي هو بيشوفه في ورقه ابنه، فكده خلاص يبقى الولد مش حالل كويس. الطريقه الجديده التصحيح الالكتروني جنبتني تماما القصه دي. جنبتني انا عايزه ارجع تاني، وحضرتك طبعا يعني استاذتنا ومتخصصه في فكره السلوك والسلبيات اللي بتشتغل بقى على مشاعر الناس والقلق والخوف والتوتر واللي بيعملوه في الولاد. احنا محتاجين نشتغل بشكل علمي وبشكل ممنهج ومنتظم على الحاله النفسيه والسلوك عند الطالب وعند اولياء الامور. ممكن دي ازاي تخش بالتوازي مع المنظومه الجديده بشكل رسمي؟ هو اي منظومه في العالم لا يمكن تنفيذها من تجاه المؤسسه فقط. المفروض ان احنا المؤسسات كلنا بنكمل بعض، اولهم الاسره نفسها. لو ما كانتش الاسره هي قادره ان هي تقال، يمكن كنت لسه عامله مقال قريب عن فكره ان الطالب الغشاش ده مريض ولا مش متربي ولا نفسيا في مشكله ولا ايه. الوازع الاساسي عنده حتى لو كان متربي هم الاهل. انت ممكن تخلي ابنك دايما طول النهار مرعوب من فكره ان هو يحصل له اي اخفاق في الامتحانات بتاعته، فما يبقاش عنده اي ملجا، وهو طالب هادي وجميل ويعرف ربنا ومؤمن وكل حاجه، ولكن رعبه من البيت اللي هو الاله الاول والاخير بالنسبه له ماما وبابا. في طلبه بيفقدوا حياتهم وبينتحروا. ايوه ده حقيقي، ومن غير ما ينتحروا بيجي لهم سكته قلبيه هارت اتاك، خلاص الدنيا باظت بالنسبه لهم. يعني دي كارثه كبيره. طب ليه انا اوصل ابني لهذا المنعطف الخطر جدا وهو انا لسه بقول من شويه ده طفل؟ اشتغل على اولياء الامور، ليه اديله العبء النفسي الفظيع ده؟ طيب هقول لحضرتك على حاجه ابسط.
يا فرحتي انا بابني لما دخله كليه الطب ولا كليه الهندسه ولاقيه بيفشل فيما بعد. صحيح. ليه انا ما احترمش قدرات ربنا اللي خلقها فينا؟ ان كل واحد عندنا تعدد ذكاءات، عندنا تعدد قدرات، عندنا فروق فرديه ما بين الناس وما بين بعضها، مش هقول لك كمان الاطفال، ده الكبار نفسهم نفس القصه. يبقى ليه انا ما احترمش الفروق الفرديه دي؟ ايه المشكله لما ابني يدخل كليه التجاره ويبقى مدير مستشفى على دكتور كان نفسك ان هو يشتغل في المستشفى دي في يوم من الايام؟ ايهما اعلى في البوزيشن؟ بس حضرتك بتتكلمي على طريقه تفكير معينه احنا نفسنا الاهل يوصلوا ليها، وده سؤالي، اوصلهم لده ازاي؟ انا برضو محتاجه اشتغل عليه. لازم يكون عندهم يقين بقدرات اولادهم، لازم احترم قدرات ابني. احنا بنلقن ولادنا من هو صغيرين، عايز تطلعي دكتوره ايه يا حبيبتي؟ مش تطلعي ايه اصلا، تطلعي دكتوره ايه؟ يبقى تقول بقى دكتوره اطفال، دكتوره اسنان. النهارده في مجال الصيدله في مشكله في التكليف، واسنان هيبقى في مشكله في التكليف قريب، عشان مصر كلها عايزه اولادها يدخلوا صيدله ويدخلوا اسنان، وجامعات خاصه كتيره جدا فتحت، فبالتالي في مشكله في التكليف. ازاي الاب والام يكون عندهم الوعي اللي حضرتك بتتكلم بيه؟ الوعي ده مش هيوصل لولي الامر الا لما يبقى واصل له هو نفسه كأم او كأب احترام قدرات ابني. ابني هينجح في ايه ويقدر ان هو يبقى فالح فيه مستقبلا ويقدر ان هو ينمي شخصيته بشكل كبير جدا. اعتقد اولياء الامور دول محتاجين محاضرات، محتاجين كورسات. والله العظيم الاولاد مظلومين جدا جدا في العصر ده. احنا فعلا محتاجين اعاده هيكله للاسره المصريه اللي هي تخليهم ازاي احترم قدرات ابني، ازاي احطه في المجال اللي ممكن يبقى صح بالنسبه لي، ازاي يعني ما ينفعش ابدا ان مثلا حد يبقى عنده مثلا تلعثم في الكلام او مشكله في التخاطب او ضايع منه حروف، واقول له لا ده انت بص هتطلع مذيع في الاذاعه البريطانيه مالكش حل، ده حروفه واقعه، ده انا الاعلامي او المذيع ده بالنسبه لي لازم يبقى نموذج اعرف قدراته ايه وابتدي اساعده بشكل صحيح. ما ينفعش حد مثلا يبقى القامه بتاعته قصيره شويه واقول له لا انا متوقع انك هتبقى بطل طايره، ماليش دعوه، طير بقى براحتك. يعني يا جماعه احترم القدرات الذهنيه والبدنيه لابني. الشكل العام لابني بيأهله لايه، والشكل العام لذهنه والقدرات الخاصه والنوع ذكائه بتوديه لحد فين اقدر ان انا احترمه عشان احطه على الطريق الصحيح. طب استاذ رفعت، لو من تقييم حضرتك للتجربه الجديده وفي اول تجربه ليها في الثانويه العامه، زي ما بنتكلم عن الحاجات الكويسه في التجربه وان اكيد لسه هيبقى في تفادي للاخطاء اللي حصلت، ايه اكتر حاجه شايفها من السلبيات اللي محتاجه اننا نتداركها في الفتره اللي جايه؟ هو حتى الان دلوقتي ما تمش رصد سلبيات حقيقيه بصرف النظر عن شكوى الطلاب او اراء اولياء الامور. لا بعيدا عن دي بالضبط، لان اولياء الامور والطلاب يقول لك الاسئله طويله وهناك بعض الصعوبات فيها. لكن عندما تعلن النتيجه ويصدم الطلاب واولياء الامور بالمجاميع القليله، الله حضرتك بتقول لي ويصدم. صحيح، ايوه مش يعرف، متعودين عليها، ثقافه هي متعودين عليها. ولكن هيفيقوا من الصدمه دي امام مكتب التنسيق. اما لو هفترض الاول على الثانويه العامه جايب 95%، يعني اذا بدأ من 90 لحد 95% الطلبه دول هيخشوا كليات ما يطلق عليها بكليات القمه زي الطب وطب الاسنان والصيدله. ما كانتش بتدخل ال 95 الكليات دي خالص. ايوه، ده اقل حد ادنى في كليه الطب 98.8 بالظبط. وبعدين الا اذا اتجه الى الجامعات الخاصه الحد الادنى للكليات المجموعه الطبيه 90 والطب ده للتقدم فقط. ايوه يا فندم، بس مش المفروض الطب 95 مش المفروض دي السياسه تتغير؟ لما حضرتك بتقول لي المجاميع هتقل، يبقى المفروض ما يبقاش في سياسه مسبقه تطبق على الجامعات الخاصه من دلوقتي، ان حد ادنى اللي هي مساله المجاميع حد ادنى 90%، وهو اصلا ممكن يطلع دلوقتي الاول على الجمهوريه جايب 89. حضرتك هي عرض وطلب بالنسبه للمجاميع، بمعنى انا قصدي تبقى يعني نشوف الاول الدنيا ماشيه ازاي. المجلس الاعلى للجامعات من اسبوعين 3 ومجلس الجامعات الخاصة حدد الحد الأدنى للتقدم للجامعات الخاصة لكليات الطب مثلا 95 وكليات المجموعة الطبية 90. كل هذا سيتم تغيره تماما بعد إعلان نتيجة الثانوية العامة. هم حددوا بناء على الشكل القديم. نتيجة الثانوية العامة اللي هتطلع هتلاقيها مختلفة تماما. في المعاهد والجامعات الخاصة مثلا الحد الأدنى للقبول في معاهد الهندسة 80%، ده كان السنة دي ممكن يوصل ل 70%. إذن هي عملية نسبة وتناسب بالنسبة للمجاميع. ده جانب. الجانب الثاني بس أكد على عملية التصحيح، وده اللي قال الطلاب وأولياء الأمور. لأول مرة هذا العام سيكون التصحيح إلكتروني، وقد يقوم بعملية التصحيح أو المساعدة في عملية التصحيح أي موظف، لا يشترط أن يكون مدرسا. لأن أنا معايا البابل شيت وبدخله على الماسح الضوئي، والماسح الضوئي هو اللي بيقرأ الإجابة عملية صناعية ملهاش دعوة بتقدير البشر. للأسف تدخل بشري ده كان كارثة لوحده الحقيقة. ده صحيح.
احنا يعني استمتعنا جدا ومنتظرين النتيجه، وبنتمنى حتى يوميها يبقى بينا تليفونات كده على الهوا نعرف رايكم ايه في النتيجه. إن شاء الله. بنشكرك جدا استاذ رفعت فياض، مدير تحرير اخبار اليوم المتخصص في ملف التعليم. بشكرك جدا دكتوره ولاء شبانه، استشاري التربيه النفسيه والسلوكيه وطرق التدريس ومناهج، اساتذتنا. بنشكركم جدا يعني. شكرا لحضراتكم، نورتونا وشرفتونا في البرنامج. بشكركم جدا على وجودكم معانا، ونشكر حضراتكم جدا على حسن متابعتكم لينا في حلقه النهارده. يوم السبت ان شاء الله حلقه جديده وصباح جديد 9 الصبح، انتظرونا.